طيب بدل ما تروح الجامعة وانت معاك كل الحاجات دي، انت ممكن تروح الجامعة انت معاك بس دول بالتطبيقات المناسبة. فاول حاجة معانا النهاردة هو جود نوتس. التطبيق ده بيخليك بدل ما تشيل دفاتر كتير ووزن وتكاليف لانك دايما بتقعد تشتري، ممكن تشتري التطبيق ده. هو مجانا بس لو عايز يبقى عندك كتب غير محدودة تقدر تشتريه. فالتطبيق ده مش بس ان هو بيبقى دفترك، فانت دايما بتقدر تكتب اي حاجة وتقدر تاخد ملاحظات وتقدر تحط صور بيبقى دفتر احسن لكنه عملي لانك ما بتحتاجش تشيل كل الحاجات دي معاك. وبرده في ناس اللي بيبقوا في طب بيبقوا فنانين بيقعدوا يرسموا العضلات ويرسموا التفاصيل، والرسمات البيانية دي بتبقى حاجة مفيدة قوي. وبرده عايز يحل كتير، انت ممكن اي حد يحط اي مذكرة يبعتها على الواتساب، يبعتها تلاقي باختبارات سابقة على الانترنت اي حاجة تقدر تحملها وتبدأ تحلها. وانا حاجة كنت بعملها في ثانوي لما يبقى عليا اختبار حفظ نفس قرآن نفس تاريخ نفس حاجة زي كده، بحل اخر اختبار بعدين اعمل له دوبليكيت واحله تاني بعدين اعمل له دوبليكيت واحله تالت، فببقى حافظ الاسئلة بالظبط اللي هو اي حاجة بتجيلي بقوم حللها على طول. فجيب جود نوتس ده هيبقى تطبيق مفيد قوي، مذكرة والمذاكرة بشكل عام. تاني حاجة معانا بعد الدفاتر هيبقى الكتب. شوف انا هنا في الجامعة بيبقى عندي احيانا مواد بتبقى محتاجة كتب غالية. لما اقول لك غالية مش قصدي غالية $50 ولا بتاع، لا بتبقى بالميات. احيانا الكتب اللي انا بحتاج اجيبها بتبقى كلها $700، فالموضوع غالي. واحيانا تقول لا ما في شرح على كل حاجة على الانترنت، ليه اشتري كتب؟ احيانا الاساتذة بيخلوا الواجب من الكتب، فما يكتب لك سؤال يكتب لك سؤال رقم كذا في الكتاب، فانت لازم يبقى عندك الكتاب عشان تعرف تحل الواجب. ولو ما حلتش الواجب هتصل، لان معظم المواد هنا الواجب بيبقى عليه 50% وممكن احيانا 60% من درجة المادة. فدي حاجة مكلفة وحاجة غالية وحاجة بتبهدل برضه، لانك برضه هتحتاج تشيل معاك الكتب، او ممكن تشتريها ديجيتال وبرضه تحملها على تطبيق جود نوتس وتعمل عليها ملاحظات وتبدأ تعلم عليها. بس برضه ان انت تشتريها مكلف. فايه الحل؟ في موقع انا اكتشفته لوحدي، محدش يعني انا بشوف اليوتيوب الاجنبي متدلعين، يعني ما بيحطوش الحاجات اللي ممكن تحطهم في مشكله. بس انا بحبكم يا رجاله وعايز الفايده لينا كلنا، يعني انا حاجه بستخدمها مش هخبيها عنك. ففي موقع اسمه Let Solutions. الموقع ده بيجيب لك حلول كل حاجه، اكنه نموذج اجابه لكل الكتب في الحياه. انا اقول لك على ماده كانت عندي في سنه تانية الفصل الدراسي الاول. الماده دي كان اسمها discrete math، اللي في كمبيوتر ساينس اللي في علوم كمبيوتر تكون عارف الماده دي. الماده دي يا اسطى مرعبه. الماده دي بتلطش، اقسم بالله مرعبه يعني حاجه مخيفه. مادة صعبة جدا جدا. المادة دي انت تعرف لو البروفيسور عايز يستسخف معاك ممكن يخليك لو انت بتذاكر المادة دي كل يوم ممكن يخليك تسقط. فانا اقول لك الواجب بتاع المادة دي اقسم بالله كان احيانا الواجب يبقى كان بينزل الواجب كل اسبوع. اقسم بالله كنت تبدا تحل الواجب يوم الاحد تخلص الواجب يوم السبت، بتقعد اسبوع كامل بتحل الواجب. فانا عديت من الموضوع ازاي؟ اكتشفت الموقع ده. كنت ادخل ومن غير ما اشتري الكتاب. انا في الاول خدت الكتاب من واحد صاحبي كان هو شاريه اونلاين بعتهولي، مش هدفع انا، كان كتاب بحوالي $150 مش دافعهم انا دول. فواحد صاحبي بعت لي الكتاب ده، اخدت البتاع ده وبدات احل. بقول لك النموذج لو انت ما لقيتش حل على الانترنت مش هتعرف تحله. ما انت مهما كنت ذكي الموضوع محتاج. انا بقول لك انا كنت بقعد على الاسئله بالايام. فالموقع ده لما اكتشفته بدخل احط اسم الكتاب احط رقم السؤال بيقوم مديني الحل خطوه بخطوه، فانا بتعلم. فبسبب الموقع ده انا مش بس كنت بحل واجباتي اسرع من كله وبوفر وقت المواد تانية، انا كنت بقدر احل الامتحانات وطلعت الاول على الماده دي، وطلعت اعلى واحد جايب درجه في الماده دي من 3 سنين. انت متخيل؟ جبت امتياز في اصعب ماده في العلوم الكمبيوتر. في ناس بتقول السيستم بروجرامينج، بس انا بقول لك الديسكريت ماث، الرياضيات البحته. ونيجي على الاسئله اللي ما بتعرفش تتحل، وهقول لك على تشيك. الكل عارف تشيك. لو انت بتدرس في الخارج انت هتكون عارف تشيك. تشيك دي منصه بيبقى فيها بروفيشنالز بتصور السؤال وتحطه على المنصه دي واساتذه يحلهولك ويدوك الخطوات. مشكلته ان هو ب$20 في الشهر، ماشي سعر رخيص. انا بقول لك انا نفسي اشتركت فيه حوالي 4 شهور. بس بعدين اكتشفت حاجه، تشيك مش التطبيق اللي معانا هو هوم وركيفاي. هوم وركيفاي ده موقع بتجيب فيه رابط تشيك وتحطه في هوم وركيفاي برضه زي ما قلت. يعني لو انت مبتعث مش هينشروها على الاجانب، فدي مني ليك من خبرتي السنتين اللي في امريكا انا بديهم لك. هوم وركيفاي بتاخد الرابط بتاع تشيك
تحطه في هوم وركيفاي ويجي لك الحل 1 2 3 ونفس الحل اللي في تشيك. والهوم وركيفاي بيقولوا على نفسهم منظمه يعني خيريه، وهم فعلا، لان انت الطلاب ما بيبقاش معاهم فلوس ان هم يدفعوا $20 مصاريف المش عارف ايه مش عارف ايه. فايوه دي حاجه كويسه قوي. هوم وركيفاي ده التطبيق الثاني اللي معانا. بعدين هندخل على حاجه على السريع كده، هي مهمه قوي قوي بس ما فيهاش كلام كتير، لتنظيم حياتك بشكل عام. لو بتدرس بره فانت عارف ان الجامعه بتبقى منطقه كبيره وكل ماده بتبقى في مبنى مختلف. لو بتدرس في امريكا فانت عارف الكلام ده. وانت اللي بتختار جدولك، بتختار حصصك، وبتختار كل حاجه. فبتبقى عندك مشكله، انت ما عندكش وقت محدد، مش نفس المدرسه، وقت محدد بتروح المدرسه ووقت محدد تيجي من المدرسه قاعد في صف واحد والاساتذه هم اللي بيجوا لك. لا، انت بتحتاج تروح وبتحتاج تلف. ففي تطبيق اسمه فانتاستيكال. التطبيق ده هو تقويم كالندر. التقويم ده انت تحط الحصص بتاعتك بوقتها، تقدر تحط المبنى. فدي حاجه مفيده. انا معظم الناس كنت اشوف صحابي بيعملوا تريك لطيف، بيقوموا عاملين سكرين شوت للجدول بتاعهم ويحطوا خلفيه لابتوبهم، خلفيه تليفونهم، اي حاجه. بس انا بشوف الموضوع ده انت ما بتقدرش تحط اسم المبنى، بس هم بيقولوا يعني مع اول كام مره بنحفظ. بس الافضل ان يبقى عندك تقويم تحط فيه جدول المواد بتاعتك الساعه كام، وتحط فيه المبنى ورقم الصف عشان تقدر تروح بسرعه وتوفر على نفسك، ما تقعدش تتوه، ما تقعدش تحصل لك مشاكل بتاع. فحاجه لطيفه. فانتاستيكال تطبيق تقويم، وهو تطبيق كويس. بيقول عليه افضل كالندر، تقدر تحط عليه تو دو ليست وحاجات تانية. انا بقى لو عايزيني ممكن انزل فيديو ازاي تبقى منتج وبتاع. انا مش اكتر واحد منتج، بس يعني بعمل اللي عليا. رابع حاجه معانا واللي اكيد هتبقى موجوده، شات جي بي تي. اي حد لازم يكون عارف شات جي بي تي. بس انا اقول لك، شوف، انت ممكن تبقى مش سالك وتخلي شات جي بي تي يحللك كل حاجه، يكتب لك المقالات بتبقى صعبه وطويله وحوار طويل. فانت ممكن تخلي شات جي بي تي يكتب لك المقالات. بس انت لو مش سالك هتتقفش، لان بيبقى فيه دلوقتي اي اي ديتكتور بيعرفوا لو اللي كاتب الموضوع ده اي اي ولا لا. فالموضوع ده هيضرك. الموضوع ده ممكن يخليك تطرد من الجامعه اصلا. بيبقى اسمه بلاجيريزم، بيوديك ورا الشمس، بيطردك من الجامعه، احيانا ممكن تتحاسب قانونيا. انا بقول لك انت المفروض تبقى سالك واستخدام شات جي بي تي صح. ان انت تقول له اديني افكار او اديني نقاط. مثلا انت عندك قال عن الحرب العالميه الثانيه، حتى لو انت في هندسه، حتى لو انت في طب، في مواد بيسموها كور كلاسز، تبقى مواد في السياسه، مواد في اي حاجه، مواد في التغذيه، تبقى لازم تاخدها. فتقدر تقول له شات جي بي تي write me a layout for a essay about World War II. اكتب لي layout. معناه ايه يا رجال؟ شكل او يعني نقاط رئيسيه. مش معناهاش النقاط الرئيسيه، بس هو يكتب لك نقاط رئيسيه وانت تقدر تكتبها من نفسك. بس احيانا ما بيبقاش عندنا وقت، ومش كلنا اسلك حاجه في الحياه. احيانا يفضل ان انت، او ما يفضلش، بدل ما تخلي شات جي بي تي يكتب لك، انت هتروح شات جي بي تي برضو، بس هتروح على الجي بي تيز وتبحث عن حاجه اسمها humanize AI او حاجه زي كده. الاي اي ده بيعمل ايه؟ الاي اي ده بتطلب منه يكتب لك اساي وهيكتبه لك اكن بني ادم هو اللي كتبه لك وبس. هو ده البتاع. فانت تقدر تاخده ومش هيوقعك في مشاكل كتير. بس الافضل كأنا صاحب منصه بقول لك اسلك وخلص المقاله اللي عليك، لانها هتفيدك. لما تكتب كتير الموضوع بيخليك تستفاد وبس. كنت عايز اشكر الرجاله. جبنا 68% من الهدف بتاعنا. اللي مش عارف الهدف ده ايه، فالهدف ان احنا نوصل 10,000 قبل ما ارجع للدراسة. انا راجع للدراسة في نص شهر 8، بعد اسبوعين بالظبط. فعايزين نوصل 10,000 واحنا ماشيين على خطة ثابتة ان احنا نوصل للموضوع ده. لو انت مهتم بالدراسة في امريكا او مهتم بان انت تشوف يوميات طالب جامعي، صدقني انا مش انسان عادي. انت هتشوف اللي متابع قصص عارف ايه اللي بيحصل معايا وايه المواضيع دي. فلو انت مهتم، انا بقول لك 100% بفيديوهاتي انت هتستفاد، و101% هتضحك. فيعني اشتركوا. بحبكم يا رجالة. وبالمناسبة انساتي اللي فاكرين، انا في واحده كتبت انا حاسه من كتر ما انت بتقول يا رجاله حاسه ان انا مش المفروض اتفرج على الفيديو. لا، هو بالعكس، الناس اللي اشتركوا فهم رجوله. فسيداتي اتفرجوا على الفيديو ده، فانتوا رجوله، فانتوا من الرجاله حتى لو انتوا انسات يعني. فبحبكم. امزح. وكنت هنسى جبت لكم ورده معايا عشان يعني تعرفوا انا بحبكم قد ايه. ورقمي 9 امزح. فالمهم وصلنا لنهايه الفيديو. شكرا على المشاهدة، و بحبكم. اطلعوا برا.